النهارده احنا جايين نتكلم عن شكل فريق ريال مدريد في الموسم الجديد بعد الصفقات الجديدة وبعد المشروع الجديد مع تشابي ألونسو. الفريق ده رايح على فين؟ في عز ما كل الفرق لسه بتبدأ تجهز لموسم الانتقالات بتاعتها وبتحضر ورقها ولسه بتبدأ التفاوضات بتاعتها في فرق كتير عملت صفقات. بس الفكرة ان انت الريال يعتبر فنش صفقاته، فنش كل حاجة ويبدأ بقى ايه المرحلة التحضيرية. وهو حاليا عينه على كأس العالم للأندية اللي بيتلعب في الوقت الحالي، وخاصة كمان إن أنت بتبدأ مشروع جديد فعايز هما بيتعاملوا مع كأس العالم، هو بطولة مهمة وعايزين ناخدها، بس في نفس الوقت إحنا هنتعامل مع البطولة دي على إنها بطولة تحضيرية لينا. هنشوف إيه اللي هيحصل وإيه اللي إحنا محتاجينه وكل الكلام ده. وخاصة دلوقتي كمان إن أنت عملت صفقات كويسة جدا، خاصة يعني أهم صفقة طبعا هي تشابي ألونسو. أنت الراجل دوت يعني هو يعتبر يعني ماشي بالطريقة الحديثة والكرة الحديثة اللي ماشية حاليا، يعني يعتبر هو طريقته في الكرة كويسة جدا. الناس اللي كانت متابعة الدوري الألماني بقى باير ليفركوزن عارفين طريقة تشابي ألونسو. هو بيعتمد على الضغط العالي، يعني من قدام في التلت الأخير من الملعب ضغط عالي بطريقة شرسة. شفتوا كده الطريقة اللي بيلعب بيها هانز فليك؟ هو طريقة بقى تشابي ألونسو يعني أقوى من كده، لأن هو بيتعامل مع اللعيبة اللي أنت فقدت الكورة يعني 5 ثواني وتكون مسترجع الكرة تاني. وخاصة كمان ان انت بكواليتي يعني عالية مع فريق الريال مع الصفقات الجديدة طبعا ارنولد، وعملت كمان دين هويسن. بالمناسبة دين هويسن مدافع جامد جدا، تابعناه طبعا كلنا مع منتخب اسبانيا خاصة في ماتش فرنسا وفي ماتش البرتغال. لا مدافع يعني عاقل، مدافع راسي، لاعب كورة بمعنى الكلمة. خاصة ان الريال قعد فترات طويلة ما عندوش المدافع اللي بيبدأ يبني الهجمة من تحت ومش بتاع تشتيت. لا هو بيعرف يستخلص الكوره من تحت ضغط كويس جدا، وخاصه كمان بيلعب الكرات البينيه حلوه قوي. يعني كان بيلعب مع المنتخب الاسباني كان دايما بيستلم وبيرمي الكره الطوليه لنيكو ويليامز وبيصنع خطوره. خاصه كمان اللي انت في الريال يعني الكره الطوليه دي هتلعبها على مبابي، هتلعبها على فينيسيوس، هتلعبها على لعيبه تقيله برضه، لعيبه عندها سرعات، فدوت لاعب هيفيدك كويس جدا في المنظومه بتاعتك. وكمان طبعا عمل تعاقد مع الموهبه اللي جاب قوه، طبعا الموهبه الارجنتينيه فرانكو ماستانتونو. لاعب جامد جدا طبعا عنده 17 سنه، وهو بيلعب في نفس الحته بتاعت لامين والريال من ساعه ما طبعا ما مشي جاريس بيل. وهو ما عندوش اللاعب اللي بيلعب الحته ديت بشماله، كان دايما بيلاعب فيها رودريجو وفينيسيوس واكتر من لاعب تاني يعني. بس انت جبت فرانكو ماستانتونو، والاخبار اللي جايه كمان واللي طالعه انه تشابي الونسو هيعتمد عليه بشكل اساسي. بس السؤال هنا هو هيعتمد عليه على حساب مين؟ هل على حساب رودريجو؟ وهل رودريجو هيمشي اصلا؟ لان ما اعتقدش برضه ان انت هتيجي تلعب حد على رودريجو هيوافق وهيقعد مثلا دكه. وطبعا عملت صفقات تانية زي مثلا كاريراس، بس كاريراس وبنسبة كبيرة هيخلص بعد كأس العالم للأندية، يعني ممكن في شهر 8. وفي عندك برضه فرانكو ماستانتونو حاليا ما زال بيلعب دلوقتي في البطولة مع ريفر بليت. هو بمجرد ما انتهى البطولة هتخلص يعني هينضم للتدريبات. وكارياس كمان هو دلوقتي في المرحلة الأخيرة يعتبر بيخلصوا كل حاجة، يعني في شهر 8 هيكون كل حاجة خلصانة. وفي اعتقد في كذا لاعب تاني، في انطوني بودومير دوت لاعب اوساسونا. على ما اعتقد اوساسونا ولا مش غالبا اوساسونا. مهاجم جامد جدا برضه، هم عايزينه يعني يكون حل من على الدكه. رقم 9 صريح، لو بيحس لو حصل اي حاجه مثلا يعتمدوا عليه. وفي اكتر من لاعب تاني بيفكروا فيه، وفي كمان طلع اخبار على ابراهيم كوناتي. بس كوناتي برضو يعني بيريز بيتعامل برضو السياسه اللي هو بيتعاملها بقاله 3 4 سنين، اللي هو اشوف اللاعب اللي عقده بيخلص وابدا اتفاوض معاه قبلها بسنه بحيث ان هو اول لما يبقى فري يجي لنا. ما احتاجش بقى ان انا افضل اتفاوض بقى مع النادي وكده. بس الاخبار حاليا وصلت لليفربول، وليفربول دلوقتي حاطط مهله لابراهيم كوناتي لمده شهر. قالوا له انت قدامك شهر يا تجدد يا اما تجيب عرض وتمشي. هم مش عايزين يغلطوا الغلطه اللي حصلت مع ارنولد، اللي هو وخاصه كمان برضو ان انت يعني ابراهيم كوناتي دوت مدافع اساسي وبتعتمد عليه ولسه صغير، يعني ابراهيم كوناتي مش كبير يعني. وتاني وفي طبعا اخبار كتير طلعت يعني الفتره اللي فاتت، وفي لعيبه هتمشي طبعا. هو لحد دلوقتي مودريتش لسه قاعد، مودريتش لسه موجود، هيكون موجود في البطوله. وبنسبه كبيره برضه هو خلاص بيخلص مع الاي سي ميلان. والاي سي ميلان برضه يعني عامل فتره انتقالات كويسه، وهنبقى نعمل حلقه برضه عن الدوري الايطالي برضه. وحاليا الريال بقى نتكلم برضه ايه على طريقه لعب تشابي الونسو. تشابي الونسو
يعني الطريقه المفضله ليه هي 3-5-2، دي الطريقه اللي كان بيلعبها مع ليفركوزن، بس ما اعتقدش ان هو يلعبها مع الريال. ممكن يلعبها في بعض الفترات بس مش هتكون هي الطريقه الاساسيه. هو ممكن في الغالب يلعب ايه 4-2-3-1 او 4-3-3. هو الاخبار اللي طالعه ان هو هيكون في تشكيلته يلعب 4-3-3، هيكون في تشكيلته يلعب بكورتوا، قدامه دين هوسن وروديجر، وممكن مكان روديجر ميليتاو، يعني على حسب الجاهزيه برضه. ويلعب باك يمين طبعا ارنولد، باك شمال هيكون كاريراس، وهيكون اتنين في نص الملعب هيعتمد على تشاوميني وفالفيردي، وهيكون قدامهم مركز 10 او نص ملعب صريح على حسب. ممكن يكون يا اما لاعب وسط ثالث، يا اما رقم 10 هيكون بلينجهام. فينيسيوس هيكون هاف شمال، وهاف يمين هيكون فرانكو ماستانتونو او رودريجو، في حاله لو رودريجو فضل او كمل. بس الاخبار اللي طالعه ان هو هيعتمد على فرانكو ماستانتونو ان هو اللاعب الاساسي في الجهه اليمين. وطبعا مهاجم صريح هيكون برضو كيليان امبابي، وفي بعض الاحيان برضو هيقلب الطريقه ل 4-4-2 او 3-5-2، بس مش هيكون دايما في اغلبيه الموسم. هو الاخبار اللي طالعه ان تشكيلته هتكون الاساسيه 4-3-3 او 4-2-3-1، ودوت هنشوفه طبعا هنعرفه في اول ماتش طبعا قدام الهلال السعودي في كاس العالم للانديه. ده اللي هنعرفه من اول تشكيله، لان اول تشكيله دايما بتكون هي التشكيله الاساسيه اللي عايز يشوف هل هتظبط ولا لا، او طريقه اللعب في الملعب وكل الكلام ده هنعرفه طبعا. وفي طبعا لعيبه كتير ممكن تمشي الفتره اللي جايه، لان انت هتحتاج تفضي مساحه للعيبه اللي انت هتحتاج تجيبها تاني، وهتفضي برضو رواتب كبيره برضو هتحتاج تفضيها. وكمان هو اصلا يعني بيريز بيتكلم دايما مع تشابي الونسو اللي هو الموسم دوت لازم يكون بقى هو الطوفان الحقيقي. بيتكلم ان الموسم ده لازم ياكل فيه الاخضر واليابس، لان الريال الموسم اللي فات اتداس على وشه، بمعنى كلمه اتداس على وشه. انت لعبت برشلونه 4 مرات، برشلونه حط عليك الاربع مرات بسكورات، يعني مش بنتائج مثلا فرق واحد او كده، لا سكور. وكمان طلعت يعني بشكل غريب جدا في دوري الابطال، يعني ما كانش فيه ولا اداء ولا نتيجه طول الموسم، يعني غير ماتشات قليله بس اللي كان بيبقى ليك شكل معين في الملعب. بس انا من وجهه نظري ان انت لازم تمشي نجم تقيل في الفرقه، خاصه من اللعيبه اللي قدام اللي بتلعب قدام. طبعا ما ينفعش تمشي طبعا ولا مبابي ولا فينيسيوس، فبنسبه كبيره اللي هيمشي هيكون رودريجو. وممكن كمان في كلام على اردا جولر، لان اللي طلع كلام برضو ان اردا جولر مش هيكون من اللعيبه الاساسيه مع تشابي الونسو، وفي كلام اللي هو ممكن يتباع او يطلع اعاره. وفي برضو لعيبه تانية ممكن برضو تمشي في الفتره اللي جايه، في لعيبه كتير هتمشي، بس ابرز الاسماء اللي بنسبه كبيره ماشي هو رودريجو واردا جولر. وفي برضو اندريك احتمال يطلع اعاره او يطلع بيع. بس هو بيريز من يعني من رؤساء الانديه اللي ما بيحبش مثلا يمشي لاعب فري، دايما بيحب مثلا يقول له، بيحب دايما يغلي ايه من اللعيبه اللي عنده، بحيث انه لما يجي له عرض يعرف مثلا ياخد منه يطلع باقل خسائر مثلا. خاصه ان انت دافع رقم كبير برضو في اندريك السنه اللي فاتت لما جبته من البرازيل، دفعت فيه رقم كبير. فطبعا مش سهل اللي انت هتمشيه بالسهل كده، مش هتمشيه مجانا طبعا، فممكن يطلع اعاره، لانه لاعب كويس، يعني هو مش لاعب وحش، يعني هو الفكره اللي هو ما كانش بيشارك مع السنه اللي فاتت مع ريال مدريد. وطبعا وبس كده، هي دي كانت الاخبار اللي كانت موجوده. وطبعا انت لو وصلت لحد هنا في الفيديو انا بشكركم جدا، واتمنى ان انتوا تدعموني بلايك وشير وتعملوا سبسكرايب في القناه وتفعلوا زر الجرس، وتسيبوا لي رايكم في الكومنتات. توقعاتكم ايه الموسم ريال مدريد، الموسم اللي هو اللي لسه هيبدا ده، ايه توقعكم؟ هل فعلا هيكون هو ده موسم الطوفان الحقيقي، ولا هيكون زي السنه اللي فاتت بحيث بقى ان انت لسه بقى بتبدا مرحله جديده، فلسه بقى اللعيبه على ما تتعود على السيستم الجديد وكده، وتشابي الونسو على ما يستقر على طريقه اللعب الجديده، هل هيكون ماشي بشكل كويس ولا هيبدا مثلا متخبط؟ وقول لنا ايه اكتر صفقه انت متحمس لها، ايه الصفقه اللي انت متحمس لها في اللعيبه اللي جت، ارنولد، دون هويسون، كاريراس، يعني اللعيبه دي كلها، مستنتونو. يعني سيبوا لنا رايكم في الكومنتات. وبس كده، واتمنى بقى ان انتوا تدعموني كده عشان نستمر في الفيديوهات الجايه، وان شاء الله الفيديوهات الجايه بقى هبدا اطور من نفسي اكتر من كده. انا عارف ان انا يعني الاضاءه مش قد كده، التصوير مش قد كده، بتعامل مع من على التليفون، يعني لسه ما جبتش طبعا مايكات ولا اي حاجه. فاتمنى منكم الدعم، يعني اللي انتوا تدعموني، يعني انا اللايك معايا بالنسبه لي، انت تسيب لي رايك في الكومنتات، ده يعني حاجه كبيره بالنسبه لي يعني.
وانا بشكركم طبعا اللي انتوا بتشوفوا الفيديو، حتى لو واحد بس بيشوف الفيديو انا بشكركم والله، وبشكرك اللي بتتفرج على الفيديو، وبس كده. السلام عليكم.